أعيش وحيداً، غير متواصل، لا سمعياً، لا بصرياً، لا كلامياً ولا اجتماعياً. أهتم بكل التفاصيل وأتابع أدق الأمور. التوحد هو نوع من اضطرابات النمو لدى الأطفال يظهر خلال السنوات الثلاث الأولى من العمر، ومن أعراض هذا الاضطراب عدم القدرة على التواصل مع الآخرين. يؤثر في مختلف نواحي النمو لدى الطفل بشكل سلبي، وتظهر الأعراض في النواحي الاجتماعية والتواصلية والانفعالية والسلوكية. لماذا ننسى؟ هل من إعلام يدق مسامع الغافلين؟ لم أجد بيئة ترعاني أو مجتمع أتكيف معه ويتكيف معي. لذلك كان لابد من توفر الكفاءات والقدرات والطاقات التي عملت الرياض ومدارس الأفضل على تقديمها من أجل حماية هؤلاء الأطفال وتوفير المناخ والجو الآمن لهم ولأسرهم. هناك بعض فئات اضطرابات التوحد لديهم قدرة عالية على التواصل تمكنهم من أداء المهارات بشكل فعال، وبالمقابل هناك فئات تكون قدرتهم ضعيفة، حيث أنه لا يميز التغيير في نبرة الصوت ويكون التواصل معهم بصعوبة بالغة. هنا بتنفي جلسات التخاطب لأطفال التوحد والإعاقات السمعية وسيت داون، اللي هو بيتم فيه معالجة اضطرابات النطق والكلام. بيجي الطفل بنعمل له تقييم. عندنا أطفال التوحد أول حاجة بنبدأ بعد ما نقيم ونشوف نبدأ بالتركيز والانتباه والتواصل. عندنا مرحلة التقليد، ودي أهم مرحلة إن الطفل لازم يقلد. عندنا تدريبات أعضاء النطق اللي هي بيتم فيها دلك أعضاء النطق، تدريبات اللسان، تدريبات التنفس، تدريبات النفخ. عندنا تدريبات الضغط لهذه الأطفال، نضغط على المخرج للأطفال اللي ما بيتكلموا، نضغط على المخرج عشان نطلع الصوت. بالنسبة لأطفال التوحد عندنا مثل الإعاقات السمعية، بنبدأ بالتمييز السمعي للأطفال. أول حاجة بنبدأ بالتمييز السمعي للأصوات في البيت، نعرضه لإسمع أصوات في البيت، صوت الباب، أصوات الحيوانات. نبدأ بالتمييز السمعي اللي هو برضو نصحح الصوت، نديه الصوت الصحيح عشان يقارن بينه وبين الصوت الخطأ. إن البيئة متعددة الحواس توفر علاجاً جسدياً فريداً من نوعه لطفل التوحد، مصمم بشكل فردي، ومن الممكن أن تستخدم هذه البيئة كوسيلة لإعادة تشكيل سلوك هذا الطفل. هي طريقة غير مباشرة توفر التحفيز للحواس، اللمس، البصر، السمع، الشم، التذوق، وتمكنه من استشعار الأحاسيس العميقة أثناء استكشافه للبيئة. لا تبكي يا صغيري، لا انظر نحو السماء، من قلبك الحريري لا تقطع الرجاء. إن الأب الجهد عمل والجهد لا يضيء، الأمل جهد عمل. لا تبكي يا صغيري، لا انظر نحو السماء، من قلبك الحريري لا تقطع الرجاء.